السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعيني الغاليين، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. تعالوا النهاردة نعمل مع بعض الشيش، وكمان نقدم معاه السمبوسك والسبرينج رول بطريقة سهلة جدا، ومكونات كلها موجودة عندك في البيت. تعالوا نبدأ. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعالوا نبدأ النهاردة بالتتبيلة. هنتبل طبعا ال ال الشيش. ممكن تعمليه بصدور الفراخ او بالاوراق، مفيش مشكلة. انا هعمل ده وهعمل ده. مبدئيا كده حطيت معلقتين من المستردة، وحطيت كمان معلقتين من المايونيز. عندي مكعب مرق بسيط خالص كده، دوبته في مية بسيطة جدا، يعني معلقتين مية، وحطيتهم عليها. وبعدين حطيت فلفل اسمر، وكمان حطيت حبهان مطحون، وهعصر عليهم ليمونه او ليمونه ونص حسب حجم الليمون اللي عندك. يعني لو عندك الليمون كبير حطي ليمونه كبيره، انا حطيت ليمونه ونص صغيرين. هقلبهم كويس جدا، وهحط معاهم توم باودر وبصل باودر، وهحط كمان بابريكا. ولو انت حابة اي مكون ان انت تحطيه مع تتبيلة الشيش وتكوني انت بتحبيها، وممكن تستخدمي التتبيلات الجاهزة، ولكن انا حبيت النهاردة ان انا اعمله بتتبيلتي انا. حطيت زي ما قلت لكم بصل باودر وتوم باودر وبابريكا، سنة شطة بسيطة جدا، وحاجة بسيطة جدا من الكركم. هحط معاهم كمان 3 4 معالق من الزيت علشان يطري معاكي الفراخ بتاعتك. هقلبهم بقى كويس جدا، وهبتدي ان انا اجيب الفراخ اللي عندي. زي ما قلت لكم انا مستخدمه الوراك ومستخدمه الصدور، علشان عندي جزء ما بيحبش الاوراق، فانا عملت له صدور. هنزلها كده في التتبيله، واغطسهم كويس، واقلبهم مع بعض، واسيبهم وقت كويس جدا يتبلوا ساعتين 3، وبعدين ارجع اشتغل بيهم. هحطهم كده، وبعدين احط عليهم كيس تلاجة او حاجه. كنت هنسى الملح، فرجعت افتكرت وحطيته اهو. وبعدين هحط بقى عليهم كيس تلاجة، واحطها في التلاجة لحد ما اجي اشتغل بيها. قرن الفلفل ده احنا مش هنرميه، قرن الفلفل ده هنشويه معاه، وهيبقى طعمه حلو جدا. هنعمل بقى هنا العصاج اللي هنحشي بيه السمبوسة. اعملي لايك للفيديو لو الفيديو عجبك ويستاهل اللايك، اعملي لي لايك، واعملي سبسكرايب للقناة يعني اشتراك، وكمان فعلي زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. اللحمة زي ما انتوا شايفين كده ما فيهاش اي مادة دهنية، ما نزلتش اي دهون خالص. هنزل عليها بالبصل، وانا بقى اللي هحط لها دهون علشان انا بصراحة مش حباها كده، يعني عايزاها يبقى فيها نسبة دسم بسيطة. التتبيلة بتاعتي هتبقى ايه؟ هحط عليها بصل، توم باودر وبصل باودر وبابريكا وفلفل اسمر، حبهان مطحون، وسنة من جوز الطيب بتديها برضو طعم وريحة حلوة قوي. وهقلبهم بقى كده لحد ما اللحمة عندي تتسبك او تستوي، يعني سوري تستوي. هحط معاهم مكعب مرق، وهحط عليهم معلقة سمنة كده علشان تديلي طعم حلو في العصاج. حاجة بسيطة، انا مش هخليها فيها دسم كتير، يعني انا هحط معلقة واحدة بس من السمنة او زبدة لو انت حابة تحطي الزبدة. انا هحط معلقة سمنة بلدي كده تديها طعم وريحة حلوين. العصاج بالتوابل دي بيبقى حلو جدا. انا بصراحة مش بحط عليه كمون، ومش بحط عليه كزبرة، يعني بحط عليه هو ملح وفلفل وحبهان وورق لورا. ممكن ارمي فيه واحدتين كده حبهان ناعم، جوز الطيب، توم باودر وبصل باودر، وحطيت معاهم فلفلايه كده مطحونه مفرزاها، فحطيتها والفلفل الاحمر. هنا انا كنت عملت السمبوسه، طبعا لقيت الموبايل فاصل، فقلت لا لازم اعمل معاكم احشي حاجه، يعني انا عملت اللحمه المفرومه معاكم فهحشي حاجه. ففكرت وقلت لا هعمل السبرينج رول. هعمله بالعيش اللي احنا بنجيبه من بره ده، اللي هو اسمه عيش الصاج. زي ما انتوا شايفين كده انا جايباه بصراحة هستخدمه معانا النهاردة في الوصفة، ولكن ما كنتش هعمل بيه سبرينج رول خالص. يعني انا لما لقيت ان الفيديو كان فصل وانا بعمل معاكم السمبوسك، فقلت لا هحشي معاهم حاجة يعني. فقلت اعمل الفكرة دي، وطلع هايل جدا. وهلفه بالشكل ده. طبعا ما تنسنيش باللايك والسبسكرايب للقناة، يعني اشتراك، وفعلي زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. اتمنى ان الوصفات تكون عجباكم، واتمنى ان كل فيديوهاتي تكون عجباكم. زي ما انتم شايفين كده بحط العصاج، وبعدين
بلفها بالشكل ده، طبقيها من الناحيتين علشان ما تفكش معاكي لما تيجي تقليها في الزيت. هنقليها في الزيت وما تقلقيش، ما بتشربش زيت ولا حاجة، هتطلع معاكي حلوة جدا وطعمها حلو، وبتطلع كمان مقرمشة من بره وطرية كده من جوه، لان اللحمة طبعا طرية يعني. زي ما انتوا شايفين كده خلصت بقى السبرينج رول والسمبوسك. هنيجي بقى هنا للشيش. انا هنا بقول لكم ان انا يعني قرن الفلفل ده انا هحمره مع هشويه كده مع الشيش. هحط الشيش، مش هحط معاه اي خضار. يعني عندي الولاد شوية مش بيحبوا معاه الخضار قوي، فقلت اعمله لهم النهارده مختلف. فزي ما انتوا شايفين كده في العيدان بتاعه الشيش كده بسيخهم. هحط الصدور لوحدها وهحط الاوراق لوحدها، علشان اللي مش بياكل الاوراق يعني. فهعمل ده لوحده وده لوحده، زي ما انتوا شايفين كده بالشكل السهل جدا البسيط ده. هسيخهم بقى، وطبعا انا فاتحه الفرن بتاعتي وما تسيبوهوش وقت كبير علشان ما ينشفش. انا عندي جزء بيحبه ناشف ما بيحبوهوش طري، ف يعني فريق كده وفريق كده بصراحه بيغلبوني، بس بحاول ان انا بقدر الامكان اعمل لهم اللي هم عايزينه وما زعلش حد. بالشكل ده حطيتهم في صينيه، واحدة عكس واحدة كده، وهدخلهم بقى فرن لحد ما يبتدوا ان هم يستووا، وهطلعهم. وكل شوية بص عليهم، ومن الصوص اللي بينزل منهم حطي عليهم من فوق علشان ما ينشفش. هنا هنعمل ايه؟ هنعمل شوربة الكريمة بالفراخ. زي ما انتوا شايفين حطيت معلقة سمنة، وبعدين نزلت بقطع الفراخ كده مغسولة كويس وبالليمون والملح، ومنقوعة في الليمون وملح يعني. وبعدين صفيتها بقى وشطفتها كام شطفة، وهحط عليها بقى الفلفل اسمر حبهان مطحون، حاجة بسيطة جدا. وهحط معاها سنة بسيطة جدا من جوز الطيب برضو هتديها طعم حلو. هستخدم الكريمة، انا ما عنديش كريمة، فهستخدم ايه؟ عندي معلقة كده من الدقيق. انا عاملة كمية بسيطة مش عاملة كمية كبيرة، فهستخدم معلقة واحدة من الدقيق، هقلبها كده شوية. واول ما ريحة الدقيق تطلع هنزل عليها بكوباية من اللبن، وعليها معلقتين 3 كده من القشطة. يعني لازم يكون اللبن بتاعك فيه نسبة قشطة علشان يديكي الطعم الحلو. انا هنا حطيت اللبن، وهحط بقى معلقة قشطة حلوة كبيرة كده او معلقتين حسب ما انت عايزة وحسب المتوفر عندك واللي موجود عندك. بتطلع حلوة جدا. طبعا هتحتاج لبن تاني، فانا هحط لها واسيبها بقى تغلي وبعدين اقدمها. شوربة الكريمة من الحاجات اللي بتبقى حلوة جدا وفخمة على سفرتك، وكمان بيبقى طعمها حلو. انا عندي الولاد بيحبوها وزوجي كمان بيحبها. اتمنى ان هي تعجبكم. سيبيها بقى تغلي شوية كده على النار، وبعدين ما تسيبهاش وقت كبير علشان ما تفصلش والدقيق يفصل ويكتل معاكي. فهي كده حلوة قوي. حطيت بقى عليها مج شوربة كده يديها طعم كمان حلو. وهحتاج لبن تاني، فانا هحط لها شوية شوربة تاني او شوية لبن حسب اللي موجود عندك. انا هنا حطيت شوربة، وبعدين هبقى احط حبة لبن تاني صغيرين. زي ما انتوا شايفين الوصفة سهلة جدا والموضوع بسيط جدا. هنا بقى كنت حمرت السمبوسك بالشكل ده، حمرتها بيضة شوية للي عايز وحمرة شوية للي عايز، وادي الشيش طلع معانا بالشكل ده. اتمنى ان انتوا تعملوه ويعجبكم. انا هقدم الشيش النهارده ازاي. هقدمه بطريقه او اتنين. تعالوا نشوف هنقدمه ازاي. انا بصراحه كان عندي رز، فقدمت بالشكل ده للي مش هياكل السندوتشات، ومعاها بقى سلطه التوميه زي ما انتوا شايفينها كده حلوه جدا. عملتها معاكم كتير جدا التوميه، والولاد بصراحة حابين ان هم ياكلوه سندوتشات كده، فانا هعمله لهم بالشكل ده. حطيت التومية وبعدين حطيت الشيش، وهقفل بقى من الجناب، قفليه كده كويس، وبعدين هحطه في طاسة على النار تكون سخنة ودهناها مادة دهنية بسيطة جدا. زيت بقى او سمنة حسب ما انت عايزة، وبعدين اديهم وش ويطلع معانا بالشكل الحلو ده. اتمنى الفيديو يعجبكم. كنت معاكم من قناتي ومطبخي منى الشاذلي. اشوف وشكم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.